هذا كائن من الكائنات، حلو، ما يقدر يحط وجهه حتى. هذا احد الحسابات، حط لي صوره وهميه. ما لا لماذا يخبئ الذباب الشلومي حسابات الذباب الكبرى؟ لماذا يخبئون وجوههم؟ هم يدافعون عن الوطن، ليش مخبئين وجوههم؟ اطلع بوجهك يا اخي، وانت تدافع عن بلدك صح، اطلع بوجهك، طالع. شوف التغريدتين دي، شوف الصورتين هذه. الصوره الاولى مكه قضيتي، ولا قضيه لي سوى وطني، وقاتل الله الانتقائيه والانبطاح. ممتاز. دحين انت قضيتك ايش؟ قضيتك مكه، ما قضيه عندك سوى ايش؟ سوى وطنك. عظيم جدا. خش لي على الصوره الثانيه، افتح لي الصوره الثانيه، طالع انت ابغاك شخص لي الحاله هذه. حامي القدس، زعيم الشرق الاوسط ينتصر للاقصى. طبعا طلعوا له 500 هاشتاج عشان يرفعون معنوياته اليوم. محمد الفاتح، محمد المجدد، حامي القدس. حامي القدس يا رجل، رصاصه واحده لم يطلق من اجل تحرير المسجد الاقصى. حامي القدس. هذول ايش يتعاطون هذول؟ الان لما لقى فيه كريدت اخذ على حس القضيه الفلسطينيه قال لك حامي القدس. نفس الحاله هذه يعني، فهمت انت الان؟ يدور اي لقب. شوف جمهور الاهلي في فتره من الفترات كذا كان يسمون نفسه الراقي، النموذجي، المش عارف ايش، النموذج الفتح، الابطال. شكرا مخرجنا. اي حط لي اي لقب. الين واحد اهلاوي يتحمس كذا، شاف صوره العراقيين، نزل على شعار الاهلي كتب اسود الرافدين. حبايبنا الاهلاويه والله، بس يعني هذه تذكرني بنفس الحاله. ايش دخل امك في الرافدين انت؟ الرافدين حق العراق. ايش دخل الاهلي السعودي في الرافدين؟ فهمت؟ انت فاهم السطله؟ انت عارف الكائنات هذه كيف تفكر؟ هذا نفس الحاله. ايش دخل القدس؟ اقسم بالله القدس بيتكلم، يقول لك ها انت بتعدي من جنب القدس، القدس بتقول لك احا. حامي مين؟ الناس اللي قاعده في غزه من 7 اكتوبر، من 8 اكتوبر تتعرض للقصف والضرب الشديد. الشهداء اللي راحوا واللي ماتوا. شوف هذا نموذج ثاني. هذا نموذج ثاني. شوف الصورة هذه. أيوة شكرا. أيها الفلسطيني، إذا أردتها أن تكون قضيتي لتكن قضيتك أولا، بدلا من أن تكون قضيتك هلاك السعودية وسقوطها. اكتفينا من الشعارات. وريني الهاشتاج، انزل الصورة وريني، لأنه هذا منزل التغريدة في هاشتاج فلسطين ليست قضيتي. فلسطين ليست قضيتي. على فكرة جاتهم أوامر بأن يقوموا بحذف تغريداتهم في هاشتاج فلسطين ليست قضيتي، بس وين؟ أين تذهبون؟ لا مفر لك. أعطيني تغريدته الجديدة هو يبارك. هذا ما في، هذا وجهه زي مقفى. ما عنده مشكلة. أنا أمس فلسطين ليست قضيتي، اليوم أنا اللي حررتها. يخرب بيتك. الشهداء 40,000 اللي في غزة، المقاومة اللي جالس تحت الأرض من 7 أكتوبر، قاعد يطلع ويضرب الدبابة ويرجع ويروح ويخش يشوف وينجرح وينطلق عليه ويموت ويطيح في الأرض ويستشهد وتنقصف أمه وينقصف أبوه وأهله وجماعته ويتهدم بيته ويتهدم حارته. صرت أنت حامل القدس. عندما تتحرك الدبلوماسية السعودية يتحرك العالم. شفت السطلة؟ تفضل. هذا كان كاتب فلسطين ليست قضيتي، حال الفلس، طبعا يقصد الفلسطينيين من باب انه نوعية السخرية. فلسطين ليست قضيتي. سوي كاريكاتير زي وجهه، حلو، انه يتكلم انه الفلسطينيين، فلسطيني محمي من الصهاينة يسب السعودية، لكن فلسطين ليست قضيته. ثم بعد ذلك تجد هؤلاء وتجد هذه النوعية يستمين وطننا، الله يحفظ وطننا خرج اليوم وقدم. انت على مين تلعب؟ على مين تضحك؟ ما عندهم، ما في يعني. هؤلاء لا يشعر انت على بالك انك انت الحين تقول له ترى عيب، ترى انت يا استاذ الفاضل، انت ما سويت، انت ما لك دور، انت ما شاركت. يخرج لك واحد مسطول زي هذا. تفضل. ضروري هذه التغريده ستبقى في التاريخ.
اعطيني الصوره هذه يا مخرجنا، ابغاك تشوف الحاله النفسيه المسطوله التي وصل اليها هؤلاء. والله يا اخوان، والله يا اخوان تتعب نفسيا، اقسم بجلال الله. يريد ان ينسب كل جهود وكل عمل. ما كنت تقول انت، ما كنت تقول خربوا مشروعنا. كبر لي هذا، لا تصير بخيل علينا. ايوه ضغط سعودي، بلجيكا تستعد لاعتراف فلسطين، ضغط سعودي، انزل. النرويج تعترف بفلسطين، ضغط سعودي. ايه يا يورجن كلوب؟ ايش ايرلندا تعترف بدوله فلسطين بعد ضغط سعودي، اسبانيا تعترف بدوله فلسطين بعد ضغط سعودي. طبعا تحولت هذه الى سخريه والى نكته، طارت بها الركبان. انت امس تقول فلسطين ليست قضيتي، اليوم صرت تقول انت جبت الاعترافات. انت كنت تقول هذا الموضوع لا يهمني،